انا مشتاق لك ورايد شوفتك وروح ابوك. لا كلش يعني كلش ميت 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 قلبي، كلش كلش هافت هافت، اي اي هافت اي. وشوفي شوفي خليني اضحك يا واشي، خلي شوية تروح. اقول لك ما ادري ما ادري هل ماكو شيء. ها البارحة ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ صار الحجي يعني مرة التليفون، عاد اشتري لك صرصور واقعد واسكت، اشتري لك راديو مال قيثارة. مع اجدادنا همزين ما لحقت على هاي السوالف، هاي مستخف. يلا هيك احسن لك حجي يوم كبرت صدق كذي حجي. هاي رايحة بي الدنيا كلش. تعال هي حجي ننصح من عمل ابوك. ننصح الزغار الكبار هم قايلنا.